السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير وصحة جيده، طول العمر. مع فيديو جديد ونهار جديد، نبداو بالصلاة على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم بغيت نشارك معكم فطور، غندير الحوته معمره. كما العادة كنشارك معكم بعض المرات الفطور، غير اللي كنوجد معكم اكله رئيسيه. غندير هنا، غنستف بطاطا، بسم الله. نستفو البطاطا هي الاولى. الويطه كتجي زوينة هاد اللاطه، كتجي معسله. غندير الفلفله حتى هي باش ترخف معنا، نديرها لتحت، نديرهاش الفوق كتحرق. كتلق داك اللوين حمر في المطيشه في البطاطا. هنا عندي شي الصوص ديال المطيشه، غنزيد عليه شوية الثومه والقزبر ومعدنوس ديال هادي هي باش ندير، باش نسقي هاد. ندير شوية الزيت زيتون ونزيد شوية الماء، هادي باش غنسقي الحوته من الفوق والبطاطا وهادشي الخضرة. نزيد شوية ديال الماء، صافي. غادي نحطوها حتى نعمروا السمكة ديالنا، الحوته ديالنا. نخليو هادي على جنب، ندوزو هنا عندي شوية ديال الروز، شوية ديال الروز داير ساقه نص ساقه، ها هو. نزيد عليه ال champignons noirs. انا باقا ما درتش العطريه، غندير العطريه ال champignons noirs. هنا عندي شوية ديال ال cornichons، شوية زيتون، شوية ديال الحامض وقزبر ومعدنوس والثومه. هما القزبر ومعدنوس والثومه، وهنا الروز وال champignons. غندير كلشي هنايا، غندير شوية العطريه اللي غندير هنا، غندير هنا العطريه، نفس العطريه. غنديروها بمذاق الكروفيت، شوية الزيتون هذا باش نديرو من الفوق، نديرو شوية ديال الملحة هنا باش تملح لينا. هنا ما غنديرش الملحة مع فيها cornichons والحامض، غندير شوية السلطة. هنا غنديرو شوية خرقوم بلدي حتى هنا، تحبيره ضرورية منها. شوية ديال السكينجبير، ندير العطريه ديال معلقه، ندير العطريه هنا ديال سميتو قريدس. غندير شوية هنايا في العمارة باش تعطينا مذاق ديال الحوت، مذاق ديال الكروفيط، وشوية هنايا حتى هي راه مالحة شوية. صافي غنخلطو هنا الحشوه، نزيد شوية الزيت، واخا راه الروز مسلوق في شوية ديال الزيت. نخلط ونرجع معكم باش ما يطولش الفيديو. هانتوما بعد ما خلطنا هنا، خلطنا داكشي اللي درنا، الروز وال champignons و cornichons والزيتون القطار الحامض، العطريه ديال الكروفيت. غنخلطو هاد، غنخوي شوية هنايا باش البطاطا حتى هي تنسم. غادي نحط الحوته، نحطو الحوته ديالنا، بسم الله، تكون مغسوله مزيان قاده. بلاتي غنقطع ليها الجناب بالمقص، هذاك التحتاني ما جاتش. بعد ما قطعت ليها هذا كيبقى خارج، غنعمرها من الداخل، بسم الله. كتجي زوينة هاد العمارة وكتجي بنينه. انا ما بغيتش نعمرها بالشعريه الصينية، كتعجبني الروز. شفتوني في الدجاجة كنعمر غير بالروز، كيعجبني الروز انا على الشعرية الصينية. الا بغيتو نتوما ديروا الشعرية الصينية ديروها، ديروا نفس هادشي اللي درت في الروز ديروها. راه كلشي تبارك الله كيعرف يعمر الحوت، كتجي بنينه بهاد الطريقة. نحاولوا ندخلو واحد باجوه حتى هي نحطوها هنا. ايوا صافي، هادو هما، هذه هي الحوته ديالنا. نديرو شوية الزيتون مقطع، هذه كافيه للفطور مع شوية البغرير، غير جوج الناس ناكلو فيها وناكلو فيها في العشاء. نحاول ندخل هادشي مزيان حيت من الفران كيكرم، خصك تدخلوه مزيان باش ما حيت باغا نغطيها ما والو. صافي نديرو عليها من الفوق شوية هي الخضيره كتطلق الماء. كنديرو عليها الفران ناقص طيب على خاطرها. صافي الحوته ديالنا. هانتوما دخلوها الفران طيب، ملي تخرج غنشاركها معكم ان شاء الله. هانتوما تشوفوها عن قرب، كتجي زوينة في الفران. هانتوما اللويطه كي جات، جات محمرة ومقرمله، كلشي طيب تبارك الله. شوف حتى انا كنت مغطيها بواحد اللاطه، غطيتها لصقت عليها من الفوق. شوف كي جات طايب الحوته وشيش. شوفوا المريقه معسله. بالصحة والراحة نتوما فطوركم. ما تنسونيش اخوتي من like و partager مع الاهل والاحباب باش يوصلكم كل جديد ديالي. فيها باس اخوتي، تفرجوا في فيديو واخا غير ربع ساعة. يلا اخوتي بصحة والراحة نتوما فطوركم، والسلام عليكم. خليت لكم الراحة.